السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في أول فيديو عندي على القناة ديالي Logic of Meaning. ما غاديش نطول عليكم بزاف اخوتي. كيف كتعرفوا مع هذا الوباء هذا فالقراية عن بعد هي مهمة بزاف، خصوصا مع هذا الوباء. كنتأسف على جودة الصورة، كنتمنى ان شاء الله يكون القادم احسن. اول فيديو اخوتي غادي نبداو كيف ما كتشوفوا مع درس الاتصال مع تلاميذ السنه الثانيه بكالوريا. قبل ما ندخلوا في الدرس غادي نبداو باول حاجه، غادي نبداو بالتمهيد. غادي نحاولوا نرجعوا جميع المكتسبات اللي كنتو شفتوا في سنه اولى بكالوريا سيزيام. غادي نديروا واحد التمهيد بسيط، يعني تقريبا غادي يكونوا فيه شي فيديو او جوج. من بعد ندخلوا حنا ضروري خصنا نديروا مراجعه لهذا التمهيد. فغادي نبداو على بركة الله. أول حاجة بالمتطابقات العامة، وغادي نبداو بأول متطابقة عامة اللي كتعرفوها تقريبا كاملين، اللي هي أ زائد بي الكل أس اثنان. أ زائد بي الكل أس اثنان هي أ أس اثنان زائد اثنان أ بي زائد بي أس اثنان. كذلك عندنا المتطابقة العامة اللي هي أ ناقص بي الكل أس اثنان، اللي كتساوي أ أس اثنان ناقص اثنان أ بي زائد بي أس اثنان. كذلك عندنا المعادلة المتطابقة الهامة بالدرجة الثالثة، اللي هي أ زائد بي الكل أس ثلاثة، اللي كتساوي ليا أ أس ثلاثة زائد ثلاثة أ أو كاري بي زائد ثلاثة أ بي أو كاري زائد بي أس ثلاثة. وأيضا لدي المتطابقة الهامة ناقص بي الكل أس ثلاثة، كتساوي ليا أ أس ثلاثة ناقص ثلاثة أ أو كاري بي زائد ثلاثة أ بي كاري زائد بي أس ثلاثة ناقص ثلاثة. كيف كتشوفوا معايا خوتي، هادو هما تقريبا أربع المتطابقات الهامة اللي كنستعملوهم بزاف. اللي غادي نقول لكم دابا هو كيفاش كنقدروا نلقاو المتطابقة الهامة إلا كان عندها دوغري كبير، إلا كان عندها أس كبير، بحال مثلا أ زائد سبعة الكل أس تمنية مثلا. فهنا في هاد الحالة غادي نوريكم واحد العلاقة اللي مهمة بزاف، اللي خصكم تكونوا كتعرفوها، اللي بسيطة، اللي سميتها مثلث باسكال. ثانيا مثلث باسكال. شنو كيقول لي هاد المثلث باسكال، اولا شنو هو هاد المثلث باسكال؟ مثلث باسكال بكل بساطة هو واحد المثلث كيتكتب على هاد الشكل هذا: واحد واحد واحد، كيبدا بواحد وكيتلا بواحد. مثلث باسكال كيقول لي بأنه إلا بغيت نحسب أي معادلة أي متسابقة هامة من الدوغري، إلا عندها شي دوغري كبير، فأنا فقط كنمشي غير في هاد المنحى هذا بحال هكا وكندير زائد. غنزيد نشرح لكم بحالاش. بحال مثلا نكمل المثلث ديالي. مثلث باسكال ديما كنبدا بواحد وكنسد بواحد، يعني كنبداه بواحد وكنتلا بواحد. بحال مثلا نكملوه عادي جدا. عندي واحد، كنحط واحد لأنه أنا ديما خصني نبدا بواحد، وكندير واحد زائد واحد اللي هي اثنان، وكنسد بواحد. علاش كنسد بواحد؟ لأن واحد إلا بين تبع هاد المنحى هذا واحد،
زائد صفر هي نيت واحد. كنعاود نكمل، كنبدا عاوتاني بواحد وكنتبع هاد المنحى، واحد زائد جوج ثلاثة، جوج زائد واحد ثلاثة، واحد زائد صفر واحد، يعني غادي نعاود نسد عاوتاني بواحد. كنعاود نكمل، نبدا بواحد، واحد زائد ثلاثة ربعة، ثلاثة زائد ثلاثة ستة، ثلاثة زائد واحد ربعة، واحد زائد صفر واحد. كنعاود نسد عاوتاني بواحد، يعني كيف كتشوفو كنبدا بواحد وكنتلا بواحد. نعاود نكمل عاوتاني واحد، واحد زائد ربعة خمسة، ربعة زائد ستة عشرة، ستة زائد ربعة حتى هي عشرة، ربعة زائد واحد خمسة، واحد زائد صفر يعني واحد. وكنكمل على حساب اشنو المتطابقة العامة اللي عندي. هنا اشنو كيبان لينا؟ هنا كيبان لينا بأنه هاد واحد هذا بحال إلا عندي واحد أس صفر، يعني هنا بحال كنقول عندي أس صفر، لأن أي عدد أس صفر كيساوي واحد. هنايا بحال إلا عندي واحد أس واحد، يعني بحال إلا عندي الدوغري هو واحد. هنا واحد جوج واحد، فاش كتفكركم؟ كتفكركم في بحال عندي المتطابقة العامة من الدرجة الثانية أ زائد بي الكولوس اثنان، يعني هنا بحال كنقول عندي أ زائد بي الكولوس اثنان يعني دوغري جوج. هنا دوغري ثلاثة، هنا دوغري ربعة خمسة، وكنكمل حتى فين بغيت انايا، ما عنديش المشكل. الى عطيني 8 عطيني 7 عطيني 9 اللي عطيني. هنا شنو كندير؟ مثلا ناخذ هذا المثال هذا اللي عندنا هنايا اللي هو ا زائد بي الكولوس 3، كناخذوه كنجيو كنقولوا ا زائد بي الكولوس 3 كتساوي شنو عندي هنايا؟ عندي أس 3، يعني كنقلب انا فين هو الدوغري 3، ها هو الدوغري 3. وهادو هما المعاملات اللي عندي في الدوغري 3. عندي واحد كنحطهم، عندي ثلاثة واحد. شنو كندير؟ انا عندي هي اللي عندي الاولى، يعني هي اللي غادي نبدا بها من هنا. بالنسبه لبي غادي نبدا بها من هنا، يعني غادي نبدا بها من هنا، وبي غادي نبدا بها من هنا، وكنقص الدوغري واحد. يعني كنحط هنا ا أس 3، هنا غادي نحط أس 2 لأنه كنقص من هاد الأس واحد، كترجع ليا أس 2، وكنوقف في أس واحد، يعني غادي نزيد نقص عاوتاني واحد من هنا وغتولي ليا أس واحد، يعني واحد بلا ما نكتبو. بالنسبة لبي تقريبا نفس الطريقة، وغادي نبداها من العكس. غادي نبداها ببي أس 3 وغادي وكنقص حتى نوصل لبي أس واحد، بي أس 3 بي أس 2 بي أس واحد. بالنسبة للإشارات فاش كتكون عندي زائد فأنا ديريكت كنجي كندير هنا زائد، ما كنفكرش شي حاجة أخرى، كنجي ديريكت كنحط زائد زائد زائد. يعني هذه هي العلاقة هنا. هذه العلاقة اللي كتجيب ليا المتطابقة العامة اللي هي هذه أ زائد بي أس 3 اللي كتساوي أ أس 3 زائد 3 أ أس 2 بي زائد 3 أ بي أس 2 زائد بي أس 3، فكتجيني من مثلث باسكال، يعني باش تعرفوها كاملين. نجو نشوفو دابا أ ناقص بي الكولوس 3. فتقريبا نفس الطريقة كنجي كنشوف الدوغري، كنشوف الدرجة اللي عندي هي أس 3، كنجي لمثلث باسكال كنكون حاطو ديجا قدامي في حالة نسيت أنايا هادوك المعاملات ديال المتطابقة العامة. في حالة إلا عندي أ زائد بي الكولوس 4 وأنا نسيت المعاملات فكنجي للأس 4 هو. في حالة عندي أ زائد بي الكولوس 5 هو أ زائد بي الكل أس 8 كنزيد نكتبو 10 20، كنكتب اللي عاطيني هما في حالة كنسى المعاملات. غادي نكملو.
عندنا أ ناقص بي الكولوس 3، يعني قلنا الدوغري ديال 3 هو هذا، يعني كنحط هاد المعاملات كالتالي اللي هما 1 3 3 1. مزيان. من بعد اشنو كنديرو؟ بحال قبيله، بحال كي درنا في أ زائد بي الكولوس 3 غادي نديرو في أ ناقص بي الكولوس 3. غادي نشد هداك أ، غادي نبدا ب أ هو الأول حيت عندي في هاد الطرف، غادي نبدا به، غادي ندير أ أس 3، وهاد 3 غادي نبدا نقص منها 1 حتى نوصل أ أس 1، يعني أ أس 2 أ أس 1، واحد بلا ما نكتبو. بالنسبة لبي هنا كيف كتشوفوا معايا في الأول كان العدد اللي مضروب في بي في واحد هنايا هو بي أس 3، يعني هو زائد بي أس 3. دابا العدد اللي غادي نضربو هو ناقص بي الكولوس 3، يعني هنا غادي تولي ليا غادي نضرب هنا في ناقص بي الكولوس 3. وكيف كتعرفوا واحد الخاصية؟ فاش كيكون عندي ناقص بي أس 2 فهادي كتكون الإشارة ديالها موجبة. علاش؟ لأن 2 هي عدد زوجي، يعني فاش كتكون الإشارة ديال أس عدد زوجي، فاش كتكون إشارة العدد هي عدد زوجي كيكون الإشارة ديال هذا العدد كله موجبة. فاش كيكون العكس، فاش كتكون مثلا ناقص بي الكل أس 3 هو عدد فردي، فالإشارة ديال العدد كتكون أيضا سالبة. يعني هاد العلاقة هي اللي غادي نطبقو هنايا. يعني كنكملو نشرو بعدا، كنزيدو ناقص بي الكولوس 3 وكنتبعو الخطوات التالية اللي هي كنعاود نقص من 3 1، يعني كتولي ليا بي أس 2 ناقص بي أس 2، وتنوقف في ناقص بي أس 1. بالنسبة للإشارات دابا غادي نجي نكتبهم عادي جدا. نقادو الحساب ديالي، عندي واحد في أ أس 3 هي أ أس 3، وهنا عندي 3 أ أس 2 ناقص بي أس 1 أس 1. واحد كيدير هاد واحد وعدد فردي، يعني ناقص غادي تبقى، غادي نخرجها، يعني كتبقى ناقص 3 أ أس 2 بي، يعني خرجت هاديك ناقص. كنجي لهنا 3 أ عامل ناقص بي أس 2، أنا راه القوس غادي يكون هنا بحال يكون القوس هنا باش تبان الفكرة واضحة، يعني ناقص بي الكل أس 2. كيدير الإشارة ديال العدد هي إشارة ديالو هي إشارة كيفاش غادي تكون سالبة أو موجبة؟ غادي تكون موجبة. علاش؟ لأن الإشارة هي إشارة زوجية. عفوا 2 هو عدد زوجي، يعني غادي تكون الإشارة موجبة، يعني 3 أ بي أس 2 هاديك ناقص كترجع ليا موجبة. هنا عندي واحد في ناقص بي أس 3 هي ناقص بي أس 3، عندي 3 هو عدد فردي، يعني غادي تبقى ليا إشارة سالبة، يعني ناقص بي أس 3 اللي هي هادي في الآخر هي أ أس 3 ناقص 3 أ أس 2 زائد 3 أ بي ناقص بي أس 3 اللي هي هادي. هنا درنا واحد الخطأ، هنا راه عندنا ناقص، هادي راه ناقص ماشي زائد. كنتمنى اخوتي هاد الفيديو يعجبكم. درت هاد التمهيد على حساب الناس ديال باكور، لانه ما كيعرفوش كيكونوا نساو المتطابقات العامه اولا بزاف ديال الحوايج. فكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. غادي نعطيكم واحد التمرين كنتمنىكم تجاوبوا عليه. اللي جاوب عليه يخلي لي الجواب ديالو في لي كومونتير ونشوفوا صحيح ولا لا. غادي تخرجوا لي ا زائد بي الكل أس 5 و أ ناقص بي الكل أس 5. يعني كنتمنى تكون الفكرة واضحة. أ زائد بي الكل أس 5 و أ ناقص بي الكل أس 5. شكرا أخوتي وإلى اللقاء، والله يوفقكم.